السلام عليكم حبوباتي الغاليات، واش راكم؟ معكم ملاح؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح. اليوم جبتكم وصفه جديدة، اليوم جبتكم وصفه خبز محشي. يجي بزاف بنين هذا الخبز محشي ويخرج كمية كبيرة. شوفوا شحال خرج لي 4 خبزات، 3 صغار شوية وواحدة كبيرة. يجي بزاف رائع، بزاف بنين، يجي هشيش ويجي يوالم بزاف في رمضان. نديروه مع شوربة. شوفوا كيف نقسم لكم شوية منها، اسمها قدامكم. شوفوا كيفاش تجي، شوفوا كيفاش دايرة. دي la farce اللي درتها تجي بزاف رائعة. شوفوا كيفاش جات، تجي بزاف هايلة وبزاف بنينه. نتمنى تجربوها، ولا عجبتكم الخبزة المحشيه تبعوا معايا la vidéo بتعرفوا مراحل تحضير الخبزة المحشيه. دركا نبداو بسم الله في تحضير العجينة. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. هنا عندي، شوفوا، عندي كاس ونص حليب دافئ. اللي ما عندهاش الحليب تقدر دير الماء، واللي ما عندها تقدري ديري كاس حليب ونص كاس ماء. انا نحب نديرها بالحليب. هنا عندي كاس ونص حليب، عندي مغرف سكر، هنا ندير ملعقة سكر، ندير معاها ملعقة خميره تاع الخبز، نديرو ملعقة، وهنا عندي نص كاس زيت، درت نصف كاس زيت، ندير لها ملعقة خل، نديرو الملح الخل كمحسن، نخلط كامل هذو المقادير مع بعض. نبدا نديرو في الفرينة. انا ندير لها حبه بيض، اللي ما عندهاش دير غير البياض ودير الصفار، ديرو فوق العجينة، اللي عندها دير حبه بيض. دركا نبداو نديرو في الفرينة ومن بعد ندير الملح. كون نبدا ندير، نجيبو فرينه نغربلوها ونديروها. انا نحب ندير كيس خميره كيميائية اللي يخفف لي العجينة. تقدروا تستغناو على الخميره الكيميائية، بس انا نحب نديرها تخفف لي العجينة. ونبداو نديرو في الفرينة حتى تولي لنا عجينه نحبسوه، تولي لنا عجينه طرية نحبسوه. غنزيدو في الفرينة، ندير الملح، ندير الملح. هنا عندي نص ملعقة كبيرة ملح، ونبداو نزيدو في الفرينة حتى تلم لنا العجينة نحبسوه. لازم تولي لنا عجينه طرية باش نحبسوه. نستخدم يديا. بعد ما عجنتها حوالي دقيقة، شوفوا العجينة كيفاش راهي. دوك نديرها تريح، نديرها تخمر. كي تخمر نرجع لكم، ندير لها شوية زيت باش ما تلصقش، تلا من الفوق ومن تحت هكا، ندير شوية زيت. دوك نخليها تريح، كي تخمر نرجع لكم. نحطو في الحشو، والحشو يبقى اختياري. هنا درت طوماطيش كيما نطيبوها في البيتزا، درت حبه بصل، زوج فصوص ثوم قليتهم مع بعض، وما درت لها معاهم زوج حبات طوماطيش قليتهم، درت لهم شوية ما خليتهم يطيبوا. كي يطيبوا طحنتهم. هنا عندي زيتون مقطع، عندي هنايا viande hachée طيبتها مع البصل، وهنا عندي fromage râpé، وعندي فروماج جبن مثلثات. نتوما ديروا الحشو اللي عندكم كيما تحبوا، حبيتوا ديروا تشكشوكه، حبيتوا ديروا واش تحبوا. دوك نبداو. هاي لك العجينة بعد ما خمرت، شوفوا كيفاش خمرت، شوفوا كيفاش راهي. دوك نبداو نحضروا فيها. شوفوا هاي ديك العجينة، دوكا نبدا نقطع فيها. على حبيتو ديروها على زوج مرات، حبيتو ديروها كبيره، حبيتو ديروها بيزات صغار. انا ندير واحدة كبيرة والاخرين نديرهم صغار. نقطعها هكا ال compote، نديرها هذه نديرها واحدة كبيرة وهذو نديرهم ثلاثة صغار، ونبدا ندير لهم هكذا. العجينة راهي طرية، ندير لها الفرينة من تحت باش نفتحوها هكا. بعد ما درنا لها تقموها هكذا، دوك نبداو نفتحو في العجينة. ندير الفرينة من تحت ونبدا نفتح في العجينة، نفتحها على شكل دائري. نفتحو العجينة، نفتح. بعد ما فتحت العجينة هكا، دوك نقطعوها منا، نقطعها منا. وبعد ما قطعناها منا نديرو منا الحشو، نديرو طماطم، نديرو شوية ندير شوية viande hachée منا، ندير زيتون، ندير شوية فرماج مكعبات، وندير لها شوية fromage râpé. نتوما ديروا كيما تحبوا، الحشو اللي تحبوه ديروه. دوكا نبداو نغلقو فيها. بسم الله. نبداو نرولو فيها هكا هكذا، ونجيبو هذه من هكذا ونغلقوها، نديرو لها هكا منا باش نغلقو العجينة. ندوروها هكذا، نحو هذو الاطراف، ها هم لك الخبيزات اللي بعد ما كملتهم. هذو الحب ثلاثة صغار اللي وريتهم لكم، ودرت وحده كبيرة. انا جبت صفر البيض ضربته، درت له شوية برك قهوة نبانسيها بالصفر البيض. هي كي تكملوها كامل تبانسيوها وتخلوها تخمر. انا ما قدرتش نبانسيها كي كملت، كي رحت نجيب بنتي كان فات الوقت. انا كي جيت صبتها خمرت، يعني نديرلها في صفار البيض. ودوك نبدا نديرلها صفار البيض ونطيبها، ولا ديروا بيضة كاملة كيما تحبوا، طليوها كامل. بعد ما درت لهم كاع كامل صفار البيض، دوك جبت هنايا سانوج ديروا لهم الفوق. حبيتو ديروا جلجنان ديروا جلجنان، ديروا واش عندكم، ونديرهم يطيبوا. والان دوك نديرهم يطيبوا. سخنت الفرن من قبل، دوك نديرهم على 180 درجه. كي يطيبوا لكم من تحت شعلوا لهم الفوق باش يتحمروا، وكي يطيبوا لي نرجع لكم. حبيباتي، هامنك شوفوا كيفاش خرجوا. شوفوا بعد ما خرجتهم من الفرن، حمرتهم من الفوق، شوفوا كيفاش خرجوا. هاي لك شيني، انا خليتهم بردوا شوية، دوك نبدا نقطع فيهم معكم. هاي هي اللي درتها كبيرة، شوفوا كيفاش خرجت بزاف هايلة. دوك نبدا نقطع فيهم معكم. شوفوا بعد ما قسمتها، شوفوا كيفاش جات، شوفوا كيفاش تجي بزاف هايلة، تجي بزاف خفيفة، تجي رائعة، تجي طرية، تجي ما شاء الله. شوفوا كيفاش تجي، شوفوا ذاك الفرماج كيفاه ساح، شوفوا شحال طرية، طرية ما شاء الله، وتجي روعه في المذاق. نتمنى تجربوها وتقولوا لي est-ce que عجبتكم ولا لا. تخلوا لي تعليق.